النهارده يا جماعه رايحين نفطر عند خالي، وقلت اخدكم معايا في يوم عائلي لطيف. يلا بينا نشوف اليوم النهارده هيمشي ازاي، ويلا نجهز مع بعض بسرعه، مفيش وقت نضيعه. يلا بينا يلا بينا. اول حاجه كده، يعني انا مش بحب ان انا احط ميك اب في رمضان يعني، بس بحب ان انا احط حاجات مرطبه، حاجات ممكن تكون خفيفه خالص كده يعني. ممكن مثلا نحط ماسكارا، ممكن نحط ماسكارا. عموما مش بحب ان انا احط اي حاجه تلفت النظر يعني في رمضان، حاجات كده خفيفه خالص بس بدون لفت نظر. ما تنسوش اللايك الحلو، الكومنت الرايق، وانا استاهل ان انا اوصل ل 500 مثلا لايك. حلو والله العظيم ما خساره فيا، مش خساره فيا. الله اكبر عليك، ايه الحلاوه دي؟ بصوا حطينا كده ميك اب هادي خالص وسيمبل وبسيط ومش واضح خالص خالص ولا ملفت اساسا للنظر. في حاجه كمان انا نفسي ان انا اجيبها، بس مش عارفه بصراحه هي بتتجاب منين. نفسي اشتري كفتان، اللي هي الكفتانات الرمضانيه وكده، والكفتان ده اساسا مش بينفع في رمضان بس، رمضان وغير رمضان يعني، حاجة كده تحس ان هي وقورة وحشمة اكتر. لو بجد تعرفي الكفتانات بتتجاب منين قوليلي، ان انا نفسي بجد ان انا اشتري كفتان رمضان وكده، ان انا في رمضان بلبس عادي اللبس العادي بتاعي يعني، بلبس عادي بنطلون جينز وعليه حاجة مثلا طويلة، انا كده كده بلبس حاجات طويلة ومش ملفتة يعني للنظر، بس انا نفسي ان انا في رمضان يكون حاجة كده ايه مختلفة يعني، البس كده حاجة مختلفة وفي نفس الوقت هتنفعني كمان بعد رمضان، مفيش اي مشكلة. وهي شيك اساسا، الكفتانات بتبقى شيك ووقورة اكتر، تحس ان هي فيها وقار كده وحاجة محترمة. فبحب جدا الكفتانات، عجباني كفتانات، عجباني بجد. بشوفها على طول على النت، عجباني قوي. فيلا بينا بقى ما نضيعش وقت، نقوم نصلي دلوقتي العصر وننطلق بإذن الله، ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. يلا توكلنا على الله. فين رامز يا جماعة؟ اهو اعمله تاني. انت اصلا احلى طبق بسبوسه لخاله. لو الدنيا قبل الفطار بتبقى زحمه بشكل، الطريق زحمه بشكل مش قادره ان انا اقول لكم بصراحه، ما يتوصفش. الناس مستعجله ان هي تروح تفطر، وبتوع الميكروباصات مستعجلين ان هم يخلصوا بسرعه الورديه بتاعتهم. يلا بينا نتحرك تاني اهو. ودلوقتي ما بيننا اختيارين، بابا عاوز يشتري وهو رايح فاكهة حاجة تقليدية، وانا عاوز اشتري حاجة من بلبن. عارفين بلبن الحاجات اللي هو منزلها دي بتاعت رمضان وكده، فانا عاوز اشتري. فبابا ايه مش مقتنع بيها. فاكر ان هي حاجة صغيرة وحاجة متشرفوش ان هو يدخل بيها، فيدخل بقى في فاكهة وكده حاجة تقليدية، وانا مش حابة ناس بتتفرج عليا، وانا مش حابه ان انا ادخل بحاجه تقليديه، عاوزه حاجه كده رمضانيه شكلها شيك وكده. هو مش مقتنع، فشكلنا في الاخر هنرسى ان احنا نجيب في الاخر فاكهه، حاجه عاديه جدا وتقليديه جدا ان احنا نجيب في الاخر فاكهه، وهنروح بفاكهه. انا عارفه ان دوت في الاخر هيكون مصيرنا النهائي فاكهه. ماشي مفيش مشكله، المهم ان احنا نجيب اي حاجه ونروح نقضي كده يوم جميل ولذيذ مع بعضينا وعيلة كده، بجو دافي ولذيذ، ويا رب تستمتعوا بالفلوج دوت. يلا. طب والله احسن حاجة ان كل واحد يكون في حاله يا خالد. نعم. احلى حاجة ان الواحد يكون في حاله. دي البنت اللي قاعده جنبي، ساكنة جنبك في الشقة اللي الشقه اللي جنبك؟ جنبي على طول. دي البنت اللي هي قاعده جنبي، اللي هي المصريه دي، جوزها سوري. بس باباها بقى صاحب مدرسه هنا اسمها الشروق، تقعد تفطر عنده كده يعني. تعالي. حاضر. انت حاطط صورة نينا علشان اي حد يدخل الله يرحمك يا نينا. طبعا امي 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 يا جماعه.
هاتي رامز. اجيب رامز؟ اجيبه منين رامز؟ بقول لها هاتيه شوفيه. طب تعالي نشغل بقى رامز، تعالي نطلع نشغل رامز. الساعة 6، بصي 6:05 الأذان فعلا أذن. 6:05 اه اكيد. طيب ماشي. الأذان أذن فعلا. عم سيد قال لنا انا حاطط نفس التليمه في كل كوبايه. طب عاوزين نشوف، الله يرحمك يا نينا، رحمة ونور عليك. انا سامع صوت اذان. اصل مفيش يا جماعه اي بند في اتفاقيات جنيف بينص على المقادير الرسميه لكوبايه الكريم. ملهاش معايير يعني. ده طب نجيب ايه؟ نجيب رامز. شايفه برضه مظبوط. فين رامز يا جماعة؟ بيغرد منفردا اصلا وعنده رؤيه 5. عايز اقول لك على حاجه مهمه قوي. اعزائي المشاهدين، اهو النجوم اليومين دول بقوا مصحيين بس زعلانين. السنه دي عملنا برنامج العاب المسابقات اسمه الرحله. الاول جبت البسبوسة؟ جبت البسبوسه. ماشي. أول حاجة، طب عاوزين نحط بقى الحاجة؟ لا لسه. نعمله تاني. انت اصلا ما تصوريني. لا لا ما تقلقيش والله، والله أبدا. ميه هنا ادينا كوبايه. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يوسف انت صح، انت جاي تفطر العشاء ولا ايه؟ صاحي دلوقتي العشاء؟ عارف لما كنت لسه دخلت المدرسه والله يعني كنت لسه ما دخلتش حد المدرسه. انت مش كانت كنت زمان كنت عيل. لا لا لا، احكي لنا على القصة اللي انت نمت فيها تحت الكرسي. احكي على القصة دي. يعني مره نمت يوم كان بكتاب بابا وماما، هو نام تحت الكرسي. نمت على الكرسي والله. لا كان عنده 4 سنين. كان عنده 4 سنين. مرات عم ساعة ام واحد سوالي ايه يا بنتي؟ كان عندها 6 سنين. طب انت طلعت ايه بقى المعيش؟ نقيب. نقيب؟ طيب الحمد لله. انت خلاص دلوقتي صفيت معيشك، صفيت وطلعت نقيب ما شاء الله. طب وانهي الرتبة الأعلى؟ هو بابا طلع اسمه ايه؟ باباكي اقدم طبعا. هو اقدم واحد. هو القديم ده. مش دي بتاعت القهوة؟ الكنكة دي بتاعت القهوة صح؟ امال دي ايه؟ دي بتاعت الشاي برضو، كاتل بتاعت الشاي. نعمل بقى ايه؟ كوباية شاي الأول لخالي، بعد كده احنا نشرب الشاي بغض النظر عن منظر المطبخ، بس مش مشكلة. احنا بنعمل بقى شاي هنا في على البوتاجاز عادي، في اسمه ايه، البراد، غير الكاتل بقى. يا خالو احلى كوبايه شاي لخالو. احلى كوبايه شاي هو ده. احلى كوبايه شاي. بس انت خفيف يا هو. خفيف؟ اجيب لك تاني؟ خفيف. ماشي حاضر. احلى طبق بسبوسه لخالو، مظبطاك يا خالو. بس خالو اساسا مش مركز معايا اساسا. صورت الشاي كمان؟ اه طبعا، بس ما صورتكيش انت. الحمد لله. بصي اعملي اللي انت عايزاه، بس مالكيش دعوه بيا. صوري اللي انت عايزاه. اكبر مني بسنه ولا سنتين. ما هناك كان اكبر مني يعني النهارده. حلوه الكنافه دي. صوري البسبوسه؟ كنافه. صوري الكنافه؟ الكنافه التصوير؟ يا بنت حرام عليك. ليه حرام عليا ليه؟ حتى الصوت هتصورها. هتوديه الدكتور طيب؟ عايزين اعمل فيديو كليب. وديه. ماشي حاضر، اعمل لي هو فيديو اديله كليب دي. يا سلام، ايه الشنطه دي؟ الشنطه ديت فيها طال ايه؟ في حد سحبنا من التالت. درجه ان شاء الله في الصيف بقى. ربنا يكرم ان شاء الله. باذن الله. ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. ده ايه، الصفر ولا التلاتة؟ الثلاثه. دي التلاتة الحمد لله. الراجل مشي. تبعتي لي الفيديو دوت اشوف. حاضر، هعمله لك وابعته لك. ماشي. طيب ازاي؟ ازاي ايه؟ على البرنامج، برامج معينه والله. بتعمل صورها بقى. على بصور. مين يا فندم؟ على مين؟ على مين؟
بص، فرحانين برمضان. حط رجليك، حط رجليك التانية. كده انا خلاص رجعت البيت، والنهارده كان يوم عائلي كده لطيف، ويا رب تكونوا استمتعتوا بالفلوج. عجبكم الفلوج ده من نوعيات الفلوجات اللي زي كده، يا ريت تعملوا لايك وتسيبوا كومنت لطيف وتفعلوا زر الجرس وتشتركوا في القناه، وقولوا لي في الكومنت انتوا بتحبوا النوعيات دي من الفلوجات ولا لا، وهل انتوا بتحبوا لمة العيله والجو الدافي والاسري الدافي دوت ولا ايه بالظبط. يلا هستنى ارائكم في الكومنت. باي باي.